السلام عليكم، مرحبا بكم في واحد الفيديو جديد. اليوم ان شاء الله جينا لشاطئ مدام شوع باش نشوفوا الدنيا هنايا. راهم دايرين واحد الانشطه، تيعطيوك واحد اللعيبة الا كنتي باغي تستافد من هذا الشيء، يعني تيعطيوك واحد الساعة ديال التنظيف، يعني ساعة تضرب هنا تجمع هذا الشيء اللي المهملات اللي كاينه في الشاطئ، وتيعطيوك واحد المميزات. غنحط لكم التصويره ديالهم، صراحة حاجة مزيانه. وحنا غادي نتجهوا لشاطئ مدام شوار ونوريكم الاجواء. الدنيا راه خاوية مع الصباح، شي 9 هادي تقريبا. هذا كما تشوفوا هذا شاطئ يعني مدام شوار، ما شاء الله، يعني البحر راه هابط بزاف، هابط. حاولوا نقربوا عنده. الصراحة التبرزيط باقي ديال الباراسول هذا، فهمتي، ولكن ماشي بحال كما كان قبل. ولكن هذا البحر ما فيهش باراسولات. سيدي عبد الرحمن فينا مروكو مول، تيبان لك مروكو مول قريب، هو راه بعيد، عرفتي راه جبده هادي باش جيت هنا، والله حتى جبده صعيبة، تقريبا واحد 2 كيلومتر تقريبا. ولكن ملي تشوف بعينيك تيبان لك راه قريب، راه هو سيدي عبد الرحمن تيبان مروكو مول، هو راه جبده. حتى هادشي اللي تبنى في الطريق ولا ما تيخليكش تولج للبحر، ولا زعما الولوج للبحر صعيب. وكاينين شي بلايص يلاه تيتصاوبوا، فهمتي، سادين الطريق، هداك الشيء علاش ما لقيتش منين ندخل. المهم الاخوان اللي بغى يجي لهاد الشاطئ راه تلقاو واحد الفيديو في ال description كيفاش تجي من مولاي رشيد لهاد الشاطئ ديال مدام شوال او عين دياب الممتد، راه حيت هو السمية ديالو هو عين دياب، فهمتي، ماشي مدام شوال. حنا تندويو على داكشي الرسمي. كما تشوفوا هنا راه ولا واد هنايا، هاد البلاصة راه تتولي صعيبة، يعني خصنا نخرجوا منها، يعني البحر تيدور دابا، راه تيرد هذيك الربيعه اللي كانت، غيرد يدخلها عاوتاني. راه هو مروكو مول فينا هو، الناس جايين تبارك الله تيلعبوا، جايبين وليداتهم على الصباح يستمتعوا في الاجواء شوية خاوية. من تيعمل البحر تيولي صعيب، شتي راه تيلوح في البحر، تيلوح في هاد الربيع، شتي هاي كاع هاد المواج عامرة الربيع. الربيع راه ما عندها حتى شي ضرر ولا شي حاجة، زعما عادي، وهي شي حاجة جزء من البحر، زعما ماشي شي وساخ ولا شي حاجة. هادي راه كانت تساوي واحد الايام الفلوس، هادي راه اللي تيجمعها، يعني الشركات تيشروها باثمنه مرتفعة، راه هادوك اللي تيلقطوها مساكن هما اللي ما تيصوروا والو. وقولوا لنا البحور اللي تيعجبوكم هنا بحر، يعني هذا ديال الشاطئ ديال مدام شوال زوين مقارنة بالشواطئ الاخرين، يعني شوية بعيد ما تيكونش هذيك العموريه اللي تتعرف عين دياب. عين دياب راه في الايام العادية تلقاها عامر، العكس هذا واحد شوية عليه، فهمتي، يعني ماشي بحالو 100%. ولكن بالنسبة للبعد راه صعيب باش تجي ليه، يعني خاصك ضروري موطور، خاصك ضروري شي transport، يعني ال transport شوية صعيب، transport صعيب اللي عنده الولاد بزاف ولا، فهمتي، صعيب شوية. اما اللي ديال راسو ولا جوج الناس راه يجي في transport ماشي مشكل، زيد واحد شوية على رجليهم، دير la marche شوية. هو هاد الشاطئ هذا بالزوين ما فيهش الصخر كاع، ما كاينش حس الصخر هنا. حنا مازال غادي نزيدو لقدام ان شاء الله، نفوتو هاد البلاصة اللي فيها الربيع تيلوح على البحر. حنا بعدنا من هذيك البلاصة اللي فيها ديك النبتة بزاف، لما تشوفوا هنا الصراحة شاطئ نقي ما بيش، خصوصا حتى هاد القضية اللي داروا ديال تيعطيو للناس شي حوايج الا درتي واحد الساعة ديال التنظيف راه مزيانه. يعني كون كان مازال الصيف كون راه درناه، هذا صافي الصيف قريب يخرج، يعني هذا في الاخر ديال شهر 8 الفيديو. ولكن اللي بغى يجي يدير هذا النشاط فهمتي، تقدر ديرو حتى يجي شي واحد مع ولدو ولا بنتو يديروا هذاك النشاط ساعة وتياخذوا parasol وياخذوا الالعاب وياخذوا فهمتي، تيستافدوا من هادشي. مروكو مول كنا من هنا تمشي ليه direct. دابا حنا تنضربوا دوره. صراحة أجواء زوينة، الدنيا خاوية. أحسن جو. الله العظيم. عاوتاني هنايا كاين واد، هذا تيتسمى هاد البلاصة راه تتكون صعيبة شوية، وكاين البحر هارب اصلا. هادشي اللي كاين يا اخوان، نتمنى هاد الفيديو يكون عجبكم على شاطئ مدام شوال او شاطئ عين دياب الممتد. يعني هذا هو الاسم الرسمي اللي عاطينا السلطات باش تعرف منين تدخل ليه ومنين راه باين الطريق ديالو. هو الصراحة راه دايرين واحد البلايك منين تدخل. هادشي اللي كاين يا اخوان، والله يعاون.